ما هو الدواء الذي يعطى للتخفيف والوقاية من آثار ومخاطر الإشعاعات النووية بعد الانفجار النووي. عرفنا عنه دكتور، تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدين جدد، معكم دكتور فراس العلي، وحييكم اينما كنتم على قناتكم الطبيه. تصعيد خطير جدا اليوم. حلف الناتو ينطي الضوء الاخضر لاوكرانيا لضرب مواقع عسكريه ومواقع مختلفه داخل العمق الروسي باستعمال الاسلحه الغربيه المتطوره، وروسيا تهدد وتلوح باستخدام الاسلحه الغير تقليديه اي الاسلحه النوويه. اليوم نتكلم عن هذا الدواء، عن تأثيره على الفئات العمرية المختلفة، ما هي الأضرار وجميع هذه الأمور. طبعا نتكلم في هذه القناة الطبية عن هذه المواضيع بسبب أنها تلقي بظلالها على صحتنا النفسية والجسدية، ويوجد هناك مثل ملايين المغتربين العرب في ألمانيا، العرب في هولندا، العرب في فرنسا، العرب في الولايات المتحدة، والعرب في كل مكان وفي كل أوروبا. قبل ما نبدأ هذه الحلقة أرجو منك عدم استخدام أي نوع من أنواع الأدوية قبل استشارة طبية أو تصريح رسمي بهذا الأمر لكي تتفادى مشاكل صحية أنت بغنى عنها. اليوم أجاوب على تعليقات كثيرة، أقرأ جميع التعليقات إنه دكتور اشرح لنا بالنسبة لهذا الدواء وشلون نستعمله وجميع هذه الأمور، ولكن كما قلت فقط بتصريح طبي وعبر استشارة طبية في بلدك. اليوم نتكلم عن استخدام يوديد البوتاسيوم لحماية الغدة الدرقية. طبعا أنا أعطيتكم أو اليوم راح أعطيكم معلومات لخصتها بطريقة سريعة قدر الإمكان من مصادر منظمات صحية عالمية، فهي مصادر موثوقة. فخلينا ندخل بالموضوع. استخدام يوديد البوتاسيوم لحماية الغدة الدرقية أثناء الطوارئ النووية أو الإشعاعية. سوف أقوم بطريقة سريعة بالقراءة لكي ما أقعد أنا أناقش وهذا، لأن أنا ممكن أقعد ساعات بالكلام، أنتم أعتقد لاحظتوا. فخليني أقرأ بطريقة سريعة قدر الإمكان. كيف يحدث التعرض لليود المشع؟ إخوان بطريقة مبسطة، يوجد نوعين من اليود. يوجد يود غير جيد خطير سيء يدعى باليود المشع، ويوجد يود ثاني جيد يساعد الجسم، يحتاج الجسم أو الجسم يعني يكون مفيد للجسم، وهو اليود المستقر. الغدة الدرقية المشكلة وين؟ الغدة الدرقية قلبها طيب، فهي بالنسبة لها مو فارقة معها المشع أو المستقر، هي تخزن أي نوع من أنواع اليود اللي يجيها. فمهمتنا هو تخزين اليود المستقر الطيب الذي يساعد جسمنا قبل ما يدخل عليه اليود المشع الخطير ويحتل منطقة الغدة الدرقية. وصلتكم الفكرة؟ خلينا نكمل. أثناء وقوع حادث نووي قد يتسرب اليود المشع إلى البيئة في شكل غيمة أو سحابة، ويتسبب في أضرار وتلوث للتربة والأسطح والأغذية والمياه. وقد يستقر اليود على الأسطح الخارجية، على الهدوم، على الألبسة، وعلى جلد الإنسان. طبعا احنا ننزع الهدوم ونتخلص منها ونغسل جسمنا بالماء الدافئ والصابون. بهذه الطريقة نتخلص من آثاره قدر الإمكان. لكن إذا استنشقنا اليود المشع يمكن أن يدخل الجسم عن طريق الاستنشاق أو ابتلاعه من خلال الغذاء الماء الحليب، وهذا يتسبب في تعرض داخلي للإشعاع. طبعا وعند ما يدخل الإشعاع الضار أو اليود المشع فهو يحتل المنطقة داخل الغدة الدرقية، ولذلك ليش احنا نستعمل اليود يوديد البوتاسيوم لكي نستبق هذا الحدث. طيب ما هي مخاطر التعرض لليود المشع على صحة الإنسان؟ اليود المشع اخواني الكرام بطريقة مختصرة بسيطة يؤدي الى مشاكل صحية خطيرة، وهي سرطان الغدة الدرقية. ويوجد مشكلة انه يؤثر على الاطفال الصغار. كل ما يقل عمر الفرد فيزيد نسبة خطورته بإصابته بالسرطان الغدة الدرقية. وهذا تم اكتشافه من قبل العلماء عبر دراسة أجروها بعد كارثة تشيرنوبل في أوكرانيا عام 1986، بعد ما تعرض أطفال وأصيبوا بسرطان الغدة الدرقية وظهر عليهم هذه العلامات بعد 4
إلى 5 سنوات للأسف. كيف يمكن الحد من مخاطر التعرض لليود المشع؟ عبر استعمالنا لليود المستقر لكي نحمي نفسنا. لكي لا نطول الفيديو، هل يعتبر يوديد البوتاسيوم يعني مضاد للإشعاعات؟ الجواب لا. يوديد البوتاسيوم ليس ترياقا مضادا للتعرض للإشعاعات، فهو لا يحمي سوى الغدة الدرقية، وحط تحتها 4 خطوط. يعني هو بس مخصص للغدة الدرقية، يحمي الغدة الدرقية بشرط وجود خطر تعرض داخلي لليود المشع. يعني هذا عند وجود خطر إشعاعي نووي. اليوديد البوتاسيوم لا يحمي من أي مواد مشعة أخرى قد تتسرب إلى البيئة نتيجة حادث نووي، لا يحمي من الإشعاعات الخارجية، لا يمنع اليود المشع من النفاذ إلى الجسم، ولكن يمنع تراكمه وين؟ بالغدة الدرقية. نروح بعدها، متى وكيف ينبغي أخذ يوديد البوتاسيوم؟ إخواني الكرام، هذه نقطة مهمة. لا ينبغي أن يأخذ يوديد البوتاسيوم إلا بتصريح وتوجيه رسمي بهذا الشأن، لأن السلطات الصحية هي من تقوم بإصدار هذه التعليمات. طبعا هذا الشيء يجب أن يكون في الوقت المناسب. ليش؟ لأن تتراوح الفترة المثلى لإعطاء مثل هذا الدواء أقل من 24 ساعة قبل بداية الحدث المتوقع، يعني قبل ما يبدأ الحدث النووي ب24 ساعة، أو بعد الحدث المتوقع بساعتين بعد التعرض له. طبعا يقول لك يمكن استعماله بعد 8 ساعات. كل ما نطول باستعماله، يعني نتأخر باستعماله، كل ما تخف فرصة تأثيره ومساعدته لجسمنا. ولذلك يجب التنبه للتوجيهات الرسمية. هل ينطوي يوديد البوتاسيوم على آثار ضارة؟ يعني هل ينطيك آثار جانبية؟ إذا استخدمت هذه الحبوب وفقا لتوجيهات سلطات الصحة العامة، فإن الفوائد الإجمالية للغدة الدرقية تكون يعني جيدة، وسوف تفوق مخاطر الآثار الجانبية لدى جميع الفئات العمرية عند اتباع تقدير الجرعات المناسبة. يعني إذا أخذته بطريقة صحيحة وبجرعات مناسبة للأعمار المختلفة. طب ما هي الأشياء الممكن الآثار الجانبية؟ تظهر آثار جانبية لدى الأطفال والشباب، فقد تشمل على آثار طفح جلدي ومشاكل هضمية، وتزداد مخاطر الآثار الجانبية ليوديد البوتاسيوم مع التقدم بالعمر، في حين أن خطر الإصابة بسرطان الغدة الدرقية الناجم عن الإشعاع لدى الأفراد التي تزيد أعمارهم عن 40 عام تكون ضعيفة. يعني كل ما واحد كبر بالعمر كل ما تكون نسبة الإصابة بسرطان الغدة الدرقية أقل. طب كيف يوزع يوديد البوتاسيوم؟ عادة يشمل التأهب للطوارئ النووية، خطط تضمن سهولة الحصول على أقراص يوديد البوتاسيوم، ويمكن أن يعني هذا عن طريق مراكز الإجلاء، الدفاع المدني، الجهات المختصة. هذه الجهات المختصة من واجبها توزيع مثل هذه الحبوب على السكان. طب هل يمكن إعطاء يوديد البوتاسيوم للأطفال؟ الجواب باختصار نعم، يمكن القيام بذلك بناء على تعليمات الصحة العامة، ولكن ما راح نخوض بهذه التفاصيل كما ذكرت، لأن الأطفال الصغار هم المعرضين لمثل هذه المشاكل. طبعا ينبغي أن تنطي للأطفال حديثي الولادة الذي تقل أعمارهم عن شهر جرعة واحدة فقط. طبعا كل شيء يكون موجود بالمنشور وتحت إشراف طبي. إخواني الكرام، كل حالة لها يعني خصوصياتها. هل يمكن إعطاء أقراص يوديد البوتاسيوم للحوامل والمرضعات؟ نعم، يمكن القيام بذلك بناء على توجيهات سلطات الصحة العامة وباتباع تقدير الجرعات الموصى بها للبالغين تحت الإشراف الطبي، لكي ما ندخل بهذه المواضيع بطريقة كبيرة. حمانا الله من جميع هذه المشاكل. ولكن أخواني الكرام، للأسف نحن في وسط التهديد النووي. هذه الأمور يعني ما نحب ننشر لا سمح الله الذعر أو الخوف بين الناس، ولكن هذه القناة وجدت
لنشر التوعية الصحية، التوعية النفسية، لمساعدة أكبر عدد من الناس في جميع أنحاء العالم وخاصة إخواننا المغتربين. ولذلك يمكنكم إيجاد على هذه القناة مواضيع طبية صحية مختلفة تساعدكم في التخلص من مشاكل صحية كثيرة. وإلى الحلقة القادمة، أحبكم بالله وإلى اللقاء.